سلام البنات، اليوم عندنا كاطو ديال بسكوي ماريا وكاوكاو. عندنا في المقادير 180 غرام د بسكوي ماريا، 200 غرام كاوكاو، 40 غرام ديال العسل، باكية صغيرة د اللوتيس، واحد بيمو راه كيتباع في المحلات التجارية. عندنا معلقه صغيرة د القرفه، 25 مليلتر د الماء زهر، 150 غرام د الزبدة. غادي نطحنوا ماريا مزيان ونطحنوا كاوكاو يكون شوية باين، ونخلطوا هادو بجوج ونزيدوا العسل 40 غرام، ونزيدوا داك اللوتيس مطحونه مزيان تتولي عجينه، ونزيدوا القرفه، مزهر والزبده دايبه، ونخلطوا هاد المكونات كلهم حتى يعطيونا واحد العجينة لينه. من بعد ناخذ طبسيل ديال الفران، نديرو فيه papier sulfurisé، ونديرو ديك الخلطة اللي عندنا ونساويوها مع الطبسيل ون étaler وها مزيان، ونسقيوها من الفوق بشوية د العسل، ونديروه بالشيته باش كلها تسقى، ونغبروا عليها كاوكاو. من بعد ناخذ موس مزيان ونقطعوها مستطيلات صغار كيف ما كتشوفوا في الصورة. ومن بعد غنهزو ديك المستطيلات ونديروهم في كويغطات. وها الكاطو عندنا واجد، ساهل ماهل، بدون فرن بدون طياب. وشكرا.